كل الريفيوهات اللي بتجيلنا من العملاء بتكون رزق. ليه انا بقول عليها رزق؟ لان ده بيكون تقدير لمجهودنا وشغلنا اللي احنا اشتغلناه على الكيك، وبتقدر لنا وبتثبت لنا قد ايه ان الكيك بتاعها عجبها. فده حاجة بتفرحنا كتير جدا، وبتخلينا ان احنا واثقين في شغلنا، وبتخلينا ان احنا بعد كده نشتغل واحنا عندنا ثقة كبيرة، وان الكيك بتاعنا فعلا يستحق وعجب العملاء بتوعنا. طيب تعالوا كده نتكلم على الكيك دي شوية. دي كيك مقاس 14، كانت فانيليا، والحشو بتاعها صوص فراولة. على طول احنا بنضيف مع الفانيليا صوص فراولة، لكن الشوكولات بنحب نحط عليها اضافة نوتيلا، طبعا بديل النوتيلا، احنا ما بنستخدمش حاجة مقاطعة خالص. وبعد كده حطيت عندي طبقة من الجناش. الجناش ده بيكون عبارة عن شوكولات خام، بيكون عليه اضافات كده عشان يبقى سلس معانا بنفس الشكل، وينفع يتحط عليه عجينة سكر. وبعد كده بنحط بقى عجينة السكر بنفس الشكل. طبعا عجينة السكر ليها اكتر من طريقة للفرد، على حسب بقى الطريقة اللي انت بتحبيها افرديها. طبعا انا على حسب بقى ما اللي معايا فردتها، فخلاص انا باخدها وبحطها عندي على الكيك. انا ما بتفرقش معايا، لكن انت لو اول مره هتعملي حاجه زي كده يفضل انت تشوفي نفسك ايه اللي هيطلع معاكي كويس، وخلاص انت تتعودي عليه. حطيت عندي كده عجينة السكر، كنت عاملة لونها كافيه، لان العميلة هنا كانت حابة ان الكيك بتاعها يكون على شكل كافيه وقهوة ونسكافيه وشغل كده عالي كده ليه علاقة بقى بالمزاج. تعالوا بقى كده واحنا بنعمل المج، عايزة اقول لكم ان كان اول مرة في حياتي اعمل مج بالشكل ده، وكمان كنت بعمله في نفس الوقت. فحطيت عليه بودرة سي ام سي عشان يتشمع معايا وينشف معايا ويقف يبقى بالشكل ده. وبعد كده حطيت حبيبات القهوة دي عاملينها بعجينة السكر، بس تشوفوها يا جماعة تقولوا لا دي قهوة حقيقية بجد. وحطينا كمان جوه الكوب المشروب بتاعه، وكان ده شكل الريفيو، كان جميل جدا. واشوفكم في اوردر جديد، باي باي. كل الريفيوهات اللي بتجيلنا من العملاء بتكون رزق. ليه انا بقول عليها رزق؟ لان ده بيكون تقدير لمجهودنا وشغلنا اللي احنا اشتغلناه على الكيك، وبتقدر لنا وبتثبت لنا قد ايه ان الكيك بتاعها عجبها. فده حاجة بتفرحنا كتير جدا، وبتخلينا ان احنا واثقين في شغلنا، وبتخلينا ان احنا بعد كده نشتغل واحنا عندنا ثقة كبيرة، وان الكيك بتاعنا فعلا يستحق وعجب العملاء بتوعنا. طيب تعالوا كده نتكلم على الكيك دي شوية. دي كيك مقاس 14، كانت فانيليا، والحشو بتاعها صوص فراولة. على طول احنا بنضيف مع الفانيليا صوص فراولة، لكن الشوكولات بنحب نحط عليها اضافة نوتيلا، طبعا بديل النوتيلا، احنا ما بنستخدمش حاجة مقاطعة خالص. وبعد كده حطيت عندي طبقة من الجناش. الجناش ده بيكون عبارة عن شوكولات خام، بيكون عليه اضافات كده عشان يبقى سلس